السلام عليكم أخواني الأعزاء. آه، المشكلة الأزلية أن الكاوية التي يسود سن اللحام الخاص بها، فهذه هنا أسنان الكاوية، كاويات عديدة قد اسود سنها عند الاستعمال، ومهما حاولنا تنظيفه فإنه يعود للاسوداد ويلتصق فيه اللحام ولا يلحم جيدا، وهذا من النوع الغالي الثمن. أيضا عند استخدامه يصبح هكذا وتكون الصعوبة تنظيفه، ومهما نظفناه يعود يسود هكذا، يصبح هكذا. وحل هاي المشكلة قد اكتشفته بالصدفة، حيث سنحصل على سن لحام لا يسود ابدا مهما استخدمناه ومهما كانت كمية العمل اللي نقوم به. هذا السن هو سن مصنوع من الألمنيوم العادي، وهو يلحم جيدا بدون أن يلتصق اللحام به. الآن لاحظوا هذا القطعة الإلكترونية نقوم بلحامها هنا، كيف يذيب اللحام بسهولة وبدون أن يسود رأس اللحام. لاحظوا كيف يذيب اللحام بسهولة. ومهما كانت نقاط اللحام صغيرة في الحجم فإنه يذيبها بسهولة، يكون العمل بها دقيق، والعمل الدقيق بها يكون سهل ولا توجد فيه مشكلة. لاحظوا كيف تلحم بسهولة وسلاسة ولا يلتصق بها اللحام، ولا نحتاج إلى مساعد اللحام ومشاكل عملية اللحام بالمساعد اللحام، فهي تلحم لوحدها بدون الحاجة إلى مساعد لحام، لأنه هذا النوع من سن الكاوية لا يحتاج إلى مساعد لحام. مهما كانت القطع التي تستخدموها فيمكن لحامها بسهولة. لاحظوا كيف تلحم بسهولة وبدون مشاكل. لاحظوا
ما كان نوع القطعة التي تريدون لحم. لاحظوا كيف تلحم بسهولة. لحام نظيف وسهل وسلس. الآن بعد أن لاحظنا عملية اللحام نلاحظ لا نحتاج لاستخدام هذه الأسنان القديمة، والآن سنستعمل هذه الأسنان. لدينا هذه الأسنان الجديدة التي استخدمناها في اللحام. لاحظوا هذه الأسنان المصنوعة من الألمنيوم، نفس هذا السن الذي استخدمناه في اللحام. الآن يمكن صناعته بعدة أشكال وبعدة أحجام حسب حجم الكاوية وحسب الاستخدام الذي تحتاجوه. لاحظوا، فهو لا يحتاج إلى تنظيف ولا يسود مهما استخدمناه في اللحام، وكذلك لا يحتاج إلى مساعد للحام، فهو يلحم من تلقاء نفسه وبسهولة وبسلاسة. وبذلك تخلصنا من مشكلة اسوداد أسنان الكاوية وعملية تنظيفها المزعجة والمتعبة وكلفتها الغالية. مهما تكن كلفتها نوعيتها جيدة فإنها تسود. هذه القطع صنعتها من أسلاك ألمنيوم مثل هذا، يستخدم في لف مكان اللحام في الملفات الموجودة داخل مكان اللحام. وقمت بفتحه واستخدامه، حيث أقطعه بالحجم المطلوب. مثلا هذا حجم المطلوب. طبعا هو مغلف مطلي بمادة النحاس ومواد عازلة، أو قد يكون مطلي فقط بمادة عازلة، لكن داخله هو من سبيكة الألمنيوم، لكن ممكن تقطعه بسهولة إلى أي حجم نحتاجه. بعد أن قطعناه ننظفه ونزيل الطلاء العازل الموجود عليه فيصبح بهذا الشكل، ثم نشكله بالشكل الذي نحتاجه. وشكرا.